التايبوجرافي يعتبر احد التحديات الرئيسيه اللي بتقابل الجرافيك ديزاينر وهو بيشتغل في اي تصميم. عشان كده هنا في القناه هيكون في حلقات مختلفه عن ازاي نقدر نستخدم ونوظف التكست بتاعنا. النهارده باستخدام illustrator واداه واحده بس وهي البلان تول هوريلكم ازاي هقدر اطلع 3 افكار مختلفه، فيلا بينا نشوف هنعملها ازاي. اوكي، اول فكره بالنسبه لي هتكون ان انا هستخدم البلان تول عشان اعمل تاثير يشبه شويه تاثير ال 3D effect في illustrator ولكن مميز عنه. هستخدم هنا اللوجو بتاع القناه، هاخد منه كوبي وانا بحرك بالسلكشن تول. كل ما اعمله بدوس الت بس عشان اخد كوبي. هصغر حجمه جوه المساحه بتاعتي، هطلع الشيب ده لفوق وبعدين هغير لونه، هديله لون ستروك بس وهديله لون غامق شويه. وبعدين هاخد نسخة تانية من الشيب ده، كنترول سي كنترول شيفت في، فاخدت كوبي وبيست ان بليس كده. وهاخد الكوبي الجديدة هغير لونها شوية، هديله لون مثلا فاتح. وبعدين هعمل سelection على التو اوبجكتس دول من اوبجكت blend make. عطالي single object in between، هدوس دبل كليك ساعتها على البلند تول، هيطلع لي البلند اوبشنز. هختار من هنا specified steps، يعني انا عايز احدد الستبس اللي هشتغل عليها. هشغل البريفيو وهبتدي ازود الستبس دي، فهلاقي تأثير ال 3D ابتدى يكون واضح. وهدوس اوكي، وهنا لما هعمل زوم هتفهموا قصدي، من يشبه شويه تأثير ال 3D ولكن مميز عنه وشكله جميل بصراحه. هدوس دبل كليك على البلند، اختار الاوبجكت اللي فوق وهحركه. طبعا كل ما هبعده وكل ما هكبره هيبتدي يبان تأثير المنظور اكتر فيه. تمام، انا في الحالة دي هختار ان الكلمة ما تكبرش ولكن هعمل سelection عليها وهختار من align. هقول له هنا align to artboard وهتأكد ان الاوبجكت بتاعي الالاين بتاعه center. بعد كده هختار الاوبجكت اللي تحت او painkiller الكلمة اللي تحت، وبرضه هعمل نفس الحكاية، هتأكد ان الالاين بتاعها سنتر. تمام، بعد كده هبتدي احركها واحدة واحدة كده لغاية لما الاقي حرف ال N وال K ابتدى يتظبط معايا. انا عايز العين تركز هنا في المساحة دي اكتر. هطلع برا البلند خالص، هلاقي تأثير الكتابة بتاعي دلوقتي ظاهر بشكل كويس. طيب بعد كده هعمل ايه؟ هعمل سelection على البلند وهختار الاوبجكت اللي فوق، هدوس كنترول سي وبعد كده هقفل البلند خالص وهقفله خالص، وبعدين هدوس كنترول شيفت في فعمل لي نسخة جديدة من كلمة painkiller الكبيرة. هغير لونها، هغير لون الستروك في الحالة دي وهخلي الستروك هنا لونه ابيض. هختار ال reflect tool وهخلي السنتر اوف ريفلكشن هنا، وبعدين هتحرك وانا دايس الت فاخدت كوبي او معمول لها vertical reflection. هغير لون بقى الريفلكشن ده وهديله لون غامق شوية بس. وبعدين انا كان عندي هنا كلمة between art and science، هختار الكلمة دي وهختار الكلمة بتاعت painkiller. هدوس تاني على كلمة painkiller، يبقى انا كده اكدت ان الكلمة اللي فوق دي هي هتكون الكي اوبجكت، وهعمل align right فيبقى الالاين ما بين هنا وهنا. بس كده الديزاين كده انا شايف شكله كويس جدا. زي ما انتم شايفين تأثير الستروكس من الحجم الصغير للحجم الكبير علشان محطوط في شكل محترم البرسبكتيف او محترم المنظور، فتأثير شكله كويس جدا وباستخدام الوان مناسبة لبعض عطالي تأثير شكله كويس جدا. بس ودي كده كانت الفكرة الاولى. الفكرة التانية هتكون ان هستخدم البلان تول وهبني بيها بطريقة ايزومتريك شوية. يعني ايه؟ هيكون اسهل ان انا اوريلكم على طول في التصميم. فهروح للتصميم بتاعي، هاخد من اللوجو اول 3 حروف بس المرة دي كلمة بن، هاخدها كوبي وارميها جوه الارت بورد بتاعتي كنترول في. في الستروك والفل هديله لون غامق شوية.
لون الستروك هخليه افتح شويه، يعني لون الستروك هخليه افتح من لون الفيل. طيب وبعد كده هروح لاداه اسمها فري ترانسفورم تول، هدوس عليها هلاقي تحت خالص حاجه اسمها فري ديستورت، برضه هدوس عليها وهبتدي احول الكلمه بتاعتي اخليها في البرسبكتيف. هعمل شويه adjustments كده. طيب بعد كده هاخد نسخة من الشيب ده بالسلكشن تول، هاخد نسخة، فوانا بحرك بدوس الت، النسخة دي هنزلها لتحت شوية، وهاخد نسخة جديدة. بس قبل ما اخد النسخة الجديدة برضو هغير لونها، هروح للفاتح، هبتدي اروح للفاتح شوية، فهختار درجة وليكن درجة ازرق فاتح مثلا، والستروك هحوله لدرجة بينك فاتحة. بعد كده هاخد برضو نسخة جديدة من الشكل ده، فانا بتحرك بالسلكشن تول هدوس الت، اخدت نسخة جديدة وهغير الالوان، هخلي هنا لون الفيل افتح، وهخلي الستروك برضو يبقى يوصل لدرجة لون فاتحة خالص قريبة جدا من الابيض. هعمل عليهم سلكشن هما التلاتة، وهطلع من اوبجكت وهقول له بلند ميك، فعمل لي الان بتوين. هدوس دبل كليك على البلند تول، وبرضو هشغل البريفيو وهقول سبيسيفايد ستابس، انا هختار مثلا 5 وهدوس اوكي. زي ما انتم شايفين تأثير البلند شكله مميز جدا. هاخد ساعتها الكلمة نفسها، هاخد منها كوبي وهدوس كنترول جي، هتأكد ان الستروك بتاعي لونه ابيض، وهروح برضو للفري ترانسفورم وهبتدي ادي للكلمة اللي انا جبتها نفس منظور اللي انا عملته بايدي. الخط ده رايح كده للخط ده، والخط ده هو طبعا شكله وحش قوي، بس لما اعمل كده هيتظبط. وبس دي كانت الفكرة التانية. الفكرة التالتة بقى هتكون ان انا عايز اعمل تصوير الفليبنج بوك او كأني بفر في كتاب زي ما انتم شايفين قدامكم، فيلا بينا نشوف هنعمل ده ازاي. في الاول هعمل ارت بورد جديدة بمقاس التصميم، وبعد كده هحط اسم القناة، اسم القناة هنا شيب، وبعد كده فكيت الجروب بتاع الكلمة واخترت كلمة بن ومسحتها. هعمل سيلكشن على كلمة كيلر، هدي اللون بدل ستروك هخليه فيل ابيض، ومن الاين هعمل الاين تو ارت بورد وهخليها الاين سنتر عشان تكون في السنتر بتاع التصميم. هنزلها لتحت شوية اوكي. وبعد كده هروح لفري ترانسفورم، هختار برسبكتيف ديستورت وهقفل الكلمة من تحت شوية، يعني هعملها ديستورشن شوية من تحت. هابلاي جريدينت على كلمة كيلر، هختار جريدينت من لون ابيض للون اسود، وباستخدام الجريدينت تول هقدر الون الجريدينت بالاتجاه اللي انا عايزه. هخلي الغامق من تحت والفاتح من فوق. بعد كده بالسلكشن تول هاخد كوبي من الكلمة وهزود الديستورشن اللي فيها، هقفلها خالص زي ما انتم شايفين. وبعدين هعمل سيلكشن على التو اوبجكتس، ومن اوبجكت بلند ميك هلاقيه عمل لي 3 ستيبس ان بتوين. اوكي انا اقدر اتحكم في ده طبعا لو دوست على البلند تول واختار سبيسيفايد ستيبس زي ما اخترنا قبل كده واتحكم في عدد الستيبس، ولكن انا بالنسبه لي 3 ستيبس اوريدي كويس جدا. هدوس اوكي. بعد كده هطلع من اوبجكت واختار اكسباند علشان افك البلند. طبعا النتيجة هيكون جروب، فهفك الجروب الاول، هعمل ان جروب، وبكده اقدر اعمل سيلكشن على كل اوبجكت لوحده. بعد ما هفك الجروب هبتدي اعمل سيلكشن على كل اوبجكت وهظبط المسافات ما بين كل اوبجكت والتاني.
بحيث ان تكون المسافات بعيدة من فوق وقريبة من تحت، فالاوبجكت الموجود فوق هتبقى المسافة بينه وبين اللي تحتيها تبقى كبيرة، وكل ما بختار الاوبجكت اللي بعديه بقلل المسافة شوية. بعد كده هعمل سيلكشن على الاوبجكتس الخمسة اللي عندي، وهعمل لهم جروب، وهعمل الاين سنتر، هصغرهم شوية كمان، وباستخدام الريفلكت تول هختار سنتر اوف ريفلكشن يكون من تحت، وهاخد كوبي وانا بعمل الريفلكشن، فاخدت ريفلكشن وكوبي بالت وانا بتحرك. هرفع الجروب اللي فوق شويه، وبعدين همسك الريكتانجل تول وهعمل ستروك عباره عن جريدينت من ابيض لاسود، وهديله ستروك سمكه يكون كبير شويه. وفي النهاية هاخد السلوجن بتاع القناة من التصميم اللي عملته اول واحد، وهنقله للارت بورد بتاعتي، بحيث ان هو يكون مركز الاهتمام الرئيسي جوه التصميم بتاعنا. وفي النهاية ده تأثير الفلابينج بوك، سهل جدا تقدروا تنفذوه حتى على تكست سواء عربي او انجليش، لان كده ولا كده انا بعمل كريت اوتلاين فمش هيفرق كتير. وبكده يبقى عملنا الفكرة الثالثة. وبس دول كانوا 3 افكار مختلفة استخدمنا فيهم البلان تول في الستريتور. التصميمات دي هتلاقوني حاططها على الانستجرام بيج، ولو عندك اي استفسار وانت بتطبق اكتب لي تحت الفيديو. وفي نهاية الحلقة اتمنى تكونوا استفدتم، واشوفكم اسبوع جديد مع موضوع جديد. يعني اسبوع جديد مع موضوع جديد.